السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني اليوم درسنا عن الفير أو الليس. هذا يعتبر فير، هذا هيك مدور يجي يعتبر فير، وهذا يعتبر ليس، هذا مسطح يعني، أما هذا مدور. أعطاله تنشرحها بالتفصيل وأجزاء، إيش في أعطال له وشون في شغلات. مثلا بيجينا مثلا هلا هاد فكيناه من الليس، هاد قطعة تبعه هون، مثل هدول فكيناه. طبعا الفك مشان ما نضيع وقت، يعني أنا أريد أوصلكم المعلومة والفكرة مشان تشتغلوها إن شاء الله بإذن الله. إخواني هلا مثلا جانا هالليس ومثلا الاي سي مضروب وكذا، أو في مثلا في كتير مقاومات وشغلي، يعني هلا هذا مثل ترياك، هذا الليسات كلها فيها ترياكات، ترياك ينضرب شغلات بسيطة مو مشكلة. أما مثلا الشاشة أو الاي سي مشكلة. أهم شي نحن عنا القلبين يكونوا شغالين أو السخانين يكونوا شغالين. بنسوي له دارة نحن من عنا، وأنا سويت دارات كتير يعني، والحمد لله شغالين حتى الآن من 20 سنة لهلا. هاي الفكرة يعني بدي أعطيكم إياه، وطبعا شرحي للهاويين المبتدئين. طبعا المعلمين في أحسن منا بكتير وفي عندهم معلومات أكثر. إخواني هلا في ملاحظة بالنسبة للمجموعات. سوينا مجموعات، عدد بالتعليقات بيجي لي تعليقات كتير والعدد كتير صاير، يجي واحد يقول والله عندي ماكينة لحام، يا ترى شو السبب؟ أو عندي طباخ ليزري عم يطلع قيس واحد، شو السبب؟ أو كذا على التعليقات على اليوتيوب. أما أقول له التواصل معي على الواتساب، سواء كان هاوي أو مبتدأ أو معلم أو مثلا ما يعرف شي بالإلكترون، مثل مثلا سكوتر أو شغلات هيك، يعني هدول مدنية عم يتصلوا معنا. وقمت اضطريت أسوي مجموعات. الغاية من المجموعات هلا مثلا مجموعة طباخ الليزري، واحد تشوف لك يبعث لك صورة وانه عندي طباخ كذا وعم يتابع الموضوع هو وواحد تاني مثلا، وعم يشرحوا إلى ما يحدد العطل ويصلحوا. تشوف لك واحد بعث لك بوست انه والله عندي ماكينة لحام كذا. في هيك بيصير خربطات. لذلك يا اخواني انا سويت مجموعات وشكلتهم مشان اولا العلم والنظام غير شيء، يعني واحد تنظيم كويس يعني. سوينا مجموعة طباخ الليزري، وسوينا مجموعة ماكينة الحام، وسوينا مجموعة تلفزيونات وشاشات، وسوينا مجموعة سكوتر، وسوينا مجموعة مايكرويف، وسوينا مجموعة انفرتر وشواحن، وسوينا مجموعة صيانة عامة. الصيانة العامة هاي إذا ما في هالمجموعات فيها يعني حالة شاذة شغلة بيبعتها بالصيانة العامة. وطبعا حسب ملاحظتي كل واحد له خبرة مثلا بشغلة معينة بسويه مشرف مشان يجاوب على هاي. يعني أنا لحالي كمان، انتو كمان لازم تساعدوني يعني. عم أحطه مشرف، ويا ريت يعني كل واحد يعني مثلا لا يبخل علينا، بيعطي المعلومات وبيساعدنا وبيساعد أصدقائه وبيساعد يعني. طبعا كل شي رايح غير هالعلم هذا، إيش شغلة علم منتفع به، هذا بيتم يعني ليوم القيامة. هاي بس غايتي. ويا ريت يعني هلا مثلا طباخ الليزري خلص سوينا ماكينة لحام، ما يصير ننشر ماكينة لحام. غير هيك كمان في منشورات واحد بينشرها، مثلا منشور ديني او كذا. يا ريت يعني منشورات دينية، في إلا منشورات دينية لحالها، كل شيء لحالي يعني. يا ريت يعني
مو غاية مثلا من الدين. في عندي مثلا هلا صفحتي على الفيسبوك هلا اللي عندي منشورات تقدر تتفرجوا عليه، ومنشورات كذا دينية. اما هون علم، كل شيء لحاله. الطباخ الليزري خلص علم، ولو الكترون هلا الماكينة اللحام ما يصير بتنشر على الطباخ الليزري. يا ريت تفهموا وضعي وتفهموا افكاري يعني، وهيك بيصير سرعة بالتصليح وكذا. اخواني هلا قلنا هالدارة مثل ما بقول، نرجع موضوعنا ولا تواخذوني يعني طولنا عليكم الحكي، بس هذا جباري بدي احكي يعني. في عم ندخل بمتاهات وتشوف لك واحد يتصل معي على الخاص خليه للخاص يعني. يا ريت يعني، الا مثلا حالي اذا اول مرة يتصل معي مو مشكلة، بنضمه لمجموعة ويساعدوني ان شاء الله. هلا هون اذا الدارات مثلا والاي سي ما في، شو بدنا نعمل؟ هذا مخطط، بدي ارسم لكم مخطط وان شاء الله تستفادوا منه. كالعادة هذا الفيش هو مشان الهاوي مبتدأ او واحد ما يعرف بالمرة مشان يتعلم. هذا الفيش كهرباء، طبعا هون 220 فولت. من الفيش الكهرباء بنجيب مفاتيح مثل هدول المفاتيح، مفتاح اون اوف، بنجيبهم بنركب اول شي بمسار الخط مفتاح. هذا مشان يصير اون اوف يعني بيقطع الكهرباء كليا يعني. هذا مثل يعتبر المفتاح الرئيسي. هون من المفتاح الرئيسي، وهون كمان هذا بيتابع يعني. ولنفرض هذا ال وهذا ان، يعني هذا حار هذا بارد. طبعا هو الحار والبارد هو بس مشان المخطط ومشان الفهم يعني. طبعا انت اذا تقلب الفيش هيك ولا هيك، مرة يصير هذا الحار وهذا البارد، ويعني بيتبدل. هذا تيار متناوب هذا يعني، ما له علاقة تقلب فيش هيك ولا هيك، ما في. كنظاميا ككهربائيا عادة يعني كمدة كهرباء بتجيب الحار للمفتاح حصرا يعني، والبارد بده يروح على النيونة او اللمبة وكذا يعني. عادة تتذكروا كان في نيونات بالليل عم يشتغلوا، ولو طفيت المفتاح يكون النار رايح لها بيتم شغالة مثل نواسة. ما علينا، هلا كمان هاي معلومة يعني مشان تعرفوها. هلا من المفتاح هاد بنجيبه على مفتاح اخر. هذا كمان نفس المفتاح طبعا، هذا مفتاح اخر. اخواني هذا المفتاح بنركب له ديود. ديود مثلا 1.5 امبير 2 امبير مو مشكلة يعني. 1 امبير كمان مشي حال، بس يعني نخلي احتياطا 1.5 2 امبير مثلا. بنركب ديود هون على الطرفي المفتاح. هاد تشوفوا هذا ديود على طرفي المفتاح. طبعا المفتاح شوي طويل سنه، بتقصه يعني بتقص هذا مكان هاي بتقصه مشان يركب بالعلبة يعني. هاي الغاية القص تبعه مشان يركب بالعلبة بعد ما تركب. من المفتاح هاد عنا ملفين. عنا طبعا هذا الملف وهذا الملف، يعني يعتبروا ملفين سخان. هذا له خطين. طبعا هذا بتجربون طبعا على السيرة انه شغالين ليكون مضروبين يعني، مو انه مثلا طبعا بعد الفحص تتأكد منهم. هلا هون كمان نفس الشي. هلا هذا ملفين، بنوصل هذا الملف مع هذا سلفا. صار ايش؟ وصل على التسلسلي. في اغلب الملفات هن على التسلسل يعني كل واحد 110 فولت. في ملفات او في ليسات الواحد بس عم يشتغل مباشرة 220، تقدر توصلنا على التفرع. بس حتى هدوليك كمان يفضل توصلوا على التسلسل، مشان هيك على نار هادي افضل يعني، مشان ما يحترق بسرعة.
هون هلا مددنا هون. هلا هاد الخط الان او البارد بيجي لوين؟ بنحط له فيوز. ايش فيوز؟ فيوز نفس تبع مكوايات، فيوز حراري. هذا بيصل لحرارة معينة، إذا أكثر من الحرارة مثلا هو 250 حاطين درجة حرارة أو 200، أكثر من هيك بينهار بينضرب. هذا معناته في شغلة مو مضبوطة. أحسن ما ينضرب الهاي كل المخطط تبعك وما يزبط معك، بتحط هذا حماية بالمكوايات موجودة يعني. هذا الحساس أو الفيوز الحراري. إخواني هلا طلع لهون في فيوز حراري هون، وفي كمان هلا هون في وحدة هون وفي وحدة هون. هذا حساس حرارة، هذا ما بقى يلزم. شو هذا الحساس الحرارة تستفاد منه؟ هذا بتركبه بالطباخ الليزري. هذا بتركبه بالطباخ الليزري لأنه نفس طباخ الليزري، سواء بتحطه تحت الموسفت مشان حرارة الموسفت، أو بتحطه على قرص المشبك مشان حرارة السطح. هاي كمان مشان تستفادوا منها. واحد يقول لي وين نجيب حساسات أو كذا، أكيد في عندكم هيك قطع زيادة تستفادوا منها هلا حاطين هالفيوز كمان. بيجي لهون، هاد بتوصله مباشر مع هذا الخط. بهيك حالة شوفوا اخواني، شغلنا هون فرضا وصلناه، هذا توصل، اجت الكهرباء هون، فرضا هذا مطفي، طب نشغله هذا كمان، شغلناه، بيجي الكهرباء هيك، بيجي على الملف، بيجي على الفيوز، بيطلع بيكمل الدارة، بيشتغلوا سخانين طبيعي على التسلسل وعلى نار هادية. الغاية من الديود يعني، سواء الديود طبعا تحطوا هيك ولا هيك نفس الشيء، ويفضل تحطوا هيك. خلي هيك يكون، هو تيار متناوب ما يأثر هيك ولا هيك، بس على المهم بتحطوا هيك. اخواني الغاية من ديود طبعا، هلا اذا فصلنا هذا، فصل صار فاصل، وين تيمر التيار؟ تيمر التيار عبر الديود وبيجي لهون. بهيك حالة الكهرباء بيصير نص الكهرباء، يعني اذا 220 فولت عم يجي تيجي 110 هون، اذا 200 بتيجي 100 فولت هون. هون حتى يستخدموا المثاقب كمان، يعني تخفيف السرعة، بطيء وسريع يعني. هذا كمان خلصنا منه. شلون ديود؟ نجي لهون لمبات الدلالة يعني. اخواني طولنا الفيديو شوي، بنكمله بالجزء الثاني لانه لسه الشغلة مطولة شوي يعني. ان شاء الله هالفكرة هلا تعلمتوها كويس، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.